اسمع المصيبة على المايك، اسمع اسمع. تقبلك واجب علي مهما كانت ديانتك، لانك مش اخوي بالاسلام، اخوي بالانسانية. قريب عن العواطف انا مثلك انسان، ابيض ولا اسود بنعيش بنفس المكان. انت عربي ولا لا ما بدك هالعروبة، لانها مثل كرتون الدخان بالمحتوى مضروبة. انا ليبرالي ورابر، ليبرالي ورابر، ما تقبلتوني بالمجتمع ففكري عم بتحاصر. البار انتصب لانه افكاري بتغري، اقوى ما عندي من نبرة وفن انا بعطيه. اذا ما كانش ديني دينك، دينك راح يقلب اهانة. مجتمع بحكم على الشخص بالديانة، الى متى سنبقى نعامل من يختلف معنا بالعقيدة والمعتقد على اساس انه خاطئ؟ هل بينكم ملحدين اذا تبحرنا بالتفكير الى غير المألوف؟ مش معقول، مش معقول. بدك تتقبل وبدي انا اتقبل، بدك تتحمل وبدي انا اتحمل، بدك تسمع وبدي انا اسمع لكلمات اللي بحكيها، يلا انت اخضع. بدك تتقبل وبدي انا اتقبل، بدك تتحمل وبدي انا اتحمل، بدك تسمع وبدي انا اسمع لكلمات اللي بحكيها، يلا انت اخضع. معادلة التعايش انقسم رغيف معيشتي، صرنا كيان واحد، عيشتك مثل عيشتي، انا وياك على نفس الوطن بنسكن. امكانية تشباع الحاجات هون بتكمن، هون بتكمن بفائض او عجز. السعر كأنه سيف انغرز بالمواطن غرز غرز. هيك مش راح اقبل انا بهاي المعادلة، توحد كلماتي مع ال beat بيكون جبهة قاتلة. اذا المعادلة اختلت ما كان فيها اتزان، راح يكون في ظالم ومظلوم بالميزان. وطني وطنك بس وطنك مش وطني، عربي عربك بس عربك مش عربي. وطننا واحد 22 دولة، على هالوطن الميت خذ لك انت جولة. ركبت الكلمة لكني ركبته بالترتيب، بلعب انا بالكلام بنشاتي دايما بتصيب. بدك تتقبل وبدي انا اتقبل، بدك تتحمل وبدي انا اتحمل، بدك تسمع وبدي انا اسمع لكلمات اللي بحكيها، يلا انت اخضع. بدك تتقبل وبدي انا اتقبل، بدك تتحمل وبدي انا اتحمل، بدك تسمع وبدي انا اسمع لكلمات اللي بحكيها، يلا انت اخضع. اصل الضجيج المدافع كل مالها بتعلى، بنعيش بواقع حرب ورغيف الخبز بتغلى. استكن وافهم انه فني غير مقبول، من بحر افكار راسي انا بغرف وبطول. معقول مش معقول، ها غير وقول. بنقدم فن حقيقي بلا تنكر على الاصول، بنقدم فن حقيقي احنا من واقع الشارع، بنقدم فن حقيقي من الماضي والمضارع. لاني بفن بغلب بعدب بودب بهدل لكم كلامي كاني بصف لكم حروفي بكل اناقة على الورق. بنتهك حرمه افكارك باسلوب منمق، انسان بخالف مذهبي على الهامش يعلق. حياتنا مسرحية وضعها محرج، مسلسل انتاجه ضعيف بلا مخرج. حياتنا مسرحية وضعها محرج، مسلسل انتاجه ضعيف بلا مخرج. بدك تتقبل وبدي انا اتقبل، بدك تتحمل وبدي انا اتحمل، بدك تسمع وبدي انا اسمع لكلمات اللي بحكيها، يلا انت اخضع. بدك تتقبل وبدي انا اتقبل، بدك تتحمل وبدي انا اتحمل، بدك تسمع وبدي انا اسمع لكلمات اللي بحكيها، يلا انت اخضع.